بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد النبي الأمي الكريم وعلى آله وصحابته أجمعين. لمن أرهقته ذنوبه ولمن طغى وتعسر حاله بسبب ذنوبه، هل لك بنصيحة في دقيقة واحدة لمن يريد أن تغفر ذنوبه كلها وإن كانت مثل زبد البحر؟ جئت لك بحديث عن الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، ليس برواية من هنا أو هناك، إنه حديث صحيح وارد عن المصطفى صلى الله عليه وسلم: تغفر خطاياك وإن كانت مثل زبد البحر. وللتعرف على هذا الحديث وهذا الدعاء لتتعلم ولتمحي ذنوبك وخطاياك إن شاء الله، عليك متابعة هذا المقطع والاشتراك في قناتنا المتواضعة وضغط زر الإعجاب لهذا المقطع لتعم تلك الفائدة، ونرجو مشاركتها مع الأحباب والأصدقاء حتى نصل إلى علم ونتعلم جميعا من قدوتنا وحبيبنا المصطفى. اللهم صل وسلم وبارك على علم الهدى ونبراس الوصول. هذا الذكر أحبتي الكرام وهذا الدعاء المأثور بعد الصلوات المكتوبة، كما جاء في صحيح مسلم من حديث أبي هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من سبح الله في دبر كل صلاة 33 وحمد الله 33 وكبر الله 33 فتلك 99، وقال تمام 100: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، غفرت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. فالتزم بهذا الطريقة كما قال عنها الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: تغفر خطاياك وإن كان مثل زبد البحر. وإن كانت لك كبيرة من الكبائر فأعتقد أنها قد تكون لها توبة خاصة، والله أعلى وأعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.